بعد الافطار بدنا حلو بلا تأنيب ضمير. هيدي ال brownie بلا بيض ولا سكر ولا طحين. بطاطا حلوة مسلوقة. إذا ما عندكم طحين شوفان مثلي، رح اطحن شوفان. بدي 8 حبات تمر من البذرة، ورح انقعهم من 5 ل 10 دقايق بمي مغلية. المي المغلية رح تخلي القشر يروح من التمر. حطيت شوي كمان من المي تبعيت التمر. انتو فيكم تحطوهم بال blender، بس انا ما الي خلق هلا. التمر بده يصير هيك مثل المربى، ومنزيده فوق البطاطا الحلوة. بكل بساطة رح نزيد ملعقتين زيت زيتون، رشة ملح صغيرة، ربع كوب كاكاو، ملعقة صغيرة baking powder، ملعقة صغيرة فانيلا، ونص كوب طحين الشوفان. وهلا بنخلطهم كتير منيح مع بعض تيصيروا عجينة متماسكة. حطيت ورقة زبدة ورح فضيهم. مديتها كلها بنفس المستوى. انتو بتقدروا تزيدوا عليها chocolate chips، جوز، اي شيء بيخطر على بالكم، بس انا لانه جواد حياكل منها ما بدي شيء يتشردق فيه. وهلا على فرن محمى قبل درجة 180. بعد 30 دقيقة طلعتها من الفرن، نطرتها لتبرد قبل ما اقطعها. ما تنسوا تحفظوا الوصفة لرمضان.